عزوزي فاطمه من السعيديه، جيت لهنايا دوك راني عييت. راه قتلوا لي ولدي في البحر، ها هو طريق عبد الرافع، ها هما بجويجات. عييت ما نشكي، قتلوا لي ولدي في البحر عمدا متعمدا بجيسكي. كان سيدنا في السعيديه وقتلوا لي ولدي في الصيف، ودروك كنترجى الله وسيدي ربي. عييت ما نشكي، جيت للرباط، ما خليت وزاره العدل، ما خليت ديوان المظالم، ما خليت كوميساريه بركان، ما خليت فين ما شكيت. ما بقى لي الا سيدي ربي. ما خديتش نتخلى على ولادي، راه درت عليهم تماره بزاف وراه تحركت عليهم، ودابا قتلوا لي هذا وكيمدوا الرشوه عليا. عييت ما نشكي، عييت ما نغوت. دابا راني تقهرت بزاف. دابا راني ما كنبراش، ما كنقدرش ناكل، ما كنقدرش نخرج. كنشوف الدراري الصغار، كنشوف دابا رزاوني في ولادي. دابا السلطه ملي كيشوفوا سيدنا جا للسعيديه المنطقه الشرقيه كامله كيجيفوني، كيقهروني، كيخزنوني. حتى يمشي سيدنا نبقى مخزونه لداخل، السيطره عليه ما نخرجش نجيبو. دغيا يجي سيدنا المنطقه الشرقيه ممنوع عليا نخرج، كيقهروني. جميع السلطه كامله. دابا انا راني عييت، ما بقى لي الا نموت. دابا كنطلب من الله ومن سيدي ربي ومن الاسره الملكيه كامله باسرها، كنطلب من سيدنا يتعاون معايا. ورا 30 سنه وانا خدامه بداك المارشي القديم، ودروك ردونا لهذاك الجديد. ودروك راه وعدوني، خليت لهم نمره وديتي نمره وحده وغامرت وخدمت وقتلت راسي وكنخدم بالحلال. ما عمري درت شي حاجه اللي حرام. كنخدم على ولادي بدراعي في المارشي، كلشي كيعرفني. ودابا رزاوني في ولادي. كنطلب منك سيدنا، كنترجاك الاسره الملكيه كامله الا ما يدير لي الحق لولادي. راه قتلوا لي ولادي، واحد هو مريض تكرفصوا عليه، ولدي تكرفص واحد الدرجه خايبه. تكرفصوا ليه البوليس ديال السعيديه، ضربوه قتلوه. الدواء في الدواء اللازارين ضربوا له اليباري. دابا هو مريض فين راه ما نعرف. دابا نطلب منك سيدنا، كنترجاك. هذا هو مات، قتلوا لي عمدا متعمدا، ولاد بوحوت على البحر. كيقول لهم انا سيدنا عطاني الطاكسي، عطيني لا كريمه، عطيني البلاصه على البحر، وراه ما كنخافش حتى شي واحد. راه ما عندهم ما يديروا لي. ولدي قتلوا لي عقبه بوحوت والميلود، هادو عائله وحده. بلال راه كيمشي بالشيكا، هو اللي كان راكب على الجيسكي وقتل لي ولدي. دابا ملي قتل لي ولدي بالجيسكي كيقولوا هذاك الجيسكي راه مجهول، هو راه اللي قتل لي ولدي ديما غادي يجي، ديما حداهم. دابا كنترجاك سيدنا، انا ما كنقدرش نصبر. راه صبرت، راه جا شحال من عام، راه بزاف، هذه 8 سنين 9 سنين وانا صابره. دابا ما بقى لياش الصبر. كنطلب من سيدنا ومن الاسره الملكيه ومن لاله مريم، داو لي هذا الولد اللي مريض راه في الودان هامل، ومرضوه بالعاني لانه واجبد خوه من البحر، وداروا لي شي حاجه باش مرضوه، ضربوه، تكرفصوا عليه. دابا ما عرفتوش فين كاين. كيهبط لي الودان ديال بركان، كنمشي نشكي في العماله. العامل اللي تبدل من بركان الله يخلف عليه تعاون معايا، حتى من العيد شراني. راح اللعبه كيف انا ولدي بلا عيد شي صيفطوا لي العيد، صيفطوا لي العامل اللي مشى تبدل من بركان، ومنير قيد الممتاز الله يخلف عليهم هذوك بجوج. بصح دابا جا هذا العامل جديد مشى نشكي عليه باش يداوي لي هذا الولد الصغير، وباش نشكي له الظروف اللي عندي دار فيا. ما خلى لي سبني يهني، زاد انا مشيت عنده كنبكي وهو زادني دموع اخرين. دابا كيتكرفسوا عليا بيهم، بالبوليس، بالجدرميه، بالكورات، بالقايد بيض. قايد بيض قهرني وهو الباشا، والكورات قهروني، كيهدوني بالحبس، كيكريو عليا الناس، كيكريو عليا شي واحد يقولوا سير انتقم بيها من الحانوت، يشربوا ويجيه لبابي كيهرس ليا في الباب. كيتكرفسوا مني، كنمشي نشكي ما كيديروا لي والو. هما عندي كاع الصور مضروبه فيهم باش الضرب باش الجرح متكرفصه، ما كناخذش حقي ولا حق ولادي. عندي 70 شكايه في المحكمه بركان. عيا نشكي وجده، عيا نشكي السعيديه، عيا نشكي. عندي الاهانه بزاف. مشيت لبركان نشكي، باش الجدرميه باش جاوبني على الصباح
قال لي جيدي تصدعي لي راسي، ولدك مات العظومه ديالو رشاو، ما تجيش تصدعي لي مخي، خرج عليا برا. داق معايا ورماني وهرس لي التليفون من يدي وهاني وجيت شكيت اي حاجه جيت، ما خليت الربط، ما خليت حتى شي بلاصه ما شكيتش بها انا. دابا اول مره صيفطوا لي الجواب من الرباط، حنا غنجيو. هذه من قبل العيد الكبير، قبل العيد الكبير جيت للرباط بشي 4 ايام باش جيت درت شكاية هنا، هما هادو اللي ردوا لي الجواب دابا ومازال ما داروا لي والو، وضيعوا لي ديك السلعه اللي كنت كنخدم بها. جبت الخضره والفروي وحطيت باش نبيع بحالي بحال الناس. جاو الكرات هزوا لي داك الخضره ضيعوها لي، تكرفسوا عليا، تكرفسوا لي على الخضره، تكرفسوا لي على كل شيء، وداروا بين انا اللي سبيتهم. انا راه ما سبيت والو، ما درت والو، كيهينوني وتكرفسوا عليا باش انا نخوي من تم. انا ما نقدرش نخوي لان ولادي ماتوا تم في ديك المارشي، طاحت في هاد الوليدات تما. واش انا ننتحر؟ واش نقتل راسي؟ واش تخلي على ولادي؟ لا، الا تخليت على ولادي وعلى بلادي نكون ماشي مسلمه. انا راك انا عايشه في بلادي، انا مواطنه، انا مغربيه، كنبغي بلادي وولادي وعايشه في بلادي وكنخدم في بلادي. ما دايراش الوسخ، ما دايره شي حاجه خايبه، ما كنشكم لا عيالات لا رجال لا مخدرات لا شراب، ما كنبيع شي حاجه نطعن الناس، لا كندير بيع الحاجات الماكله، كنعجن الخبز، ندير ريستورا، بيع الفروي، بيع الخضره، كنبيع غير الحاجه اللي ياكلوها الناس. ملي شافوني انا كنتسرزق الله على ولادي وكنخدم. عندي الفيديوهات ديال الخضره، كيجيو الكره، يجي القايد، يجي الباشا، يجيو البوليس يتكرفسوا لي هذيك الخضره كيهزوها لان انا مراه ارمله وعندي اليتامى وما نقدرش نخدم شي حاجه اللي خايبه. دابا كنترجاك اسيدنا، انا مراه ارمله وراه عييت صافي ديال النهايه ديالي، ما قديتش نزيد نصبر، طرت في ولادي باش نبدا ولا نبرا. لا انا دابا ما طالبه والو، طالبه منك اسيدنا عاوني، تعاون معايا وتعاوني مع هذا الولد اللي مريض، ديوها لي للسبيطار. كنطلب من لاله مريم ولدي راه عوقولي، تكرفسوا عليه، عاونوا لي هذا الولد اللي مريض يداوى. كنطلب منكم داويوا لي ولدي، هذا اللي باقي داويوه لي، هذا اللي مات بغى العداله ديال سيدنا، هذا اللي قتلوا لي ولدي عمدا متعمدا، بغى العداله سيدنا. كنطلب منك سيدنا العداله. السعيديه بركان وجده ولاو فيهن مصايب. دابا سيدنا كنطلب من الاسره الملكيه، الله يجازيك بخير، الله يطول عمرك، الله يخليك لينا، الله يجعل ربي يحفظك، الله يحفظ الاسره الملكيه كامله، الله يطول عمرك، تعاون معايا. انا في الشاط الاول مركبه السعيديه نمره 40 قبل الطاكسيات في المحطه، كيشوفوك جاي للسعيديه كيخنقوني، كيبلعوا عليا الباب، كيديروا عليا الحراسه، كيخليو الشريحه ديالي الدور ولاد ولادي، كيخنقوني، كيبلعوا عليا البيبان. دابا كنطلب منك اسيدنا ومن الاسره الملكيه كامله تعاونوا معايا، انا راه مقهوره، ما عنديش اللي يخدم عليا. ولادي اللي كانوا يكونوا في دراعيهم ضيعوهم مني، كنت نخدم عليهم باش هما يخدموا عليا، دروك انا تزرزيت فيهم. ها هما ولادي، ها هما تزرزيت، ها هما الضرب اللي تضربت عليهم في المارشي، ها هما بالغراس، ها هما نمشي للمحكمه كناخدش حقي، ها هما ولادي خدمت عليهم وكنت متهليه فيهم، كنطيب لهم، كنوكلهم، كنشربهم، تا ياكلوهم عنا كلنا، تا يتكساوهم عن تكساي انا. دابا كنطلب من سيدنا ومن الاسره الملكيه كامله وكاع المساعده، تا هادو في الرباط اللي شكيت عليهم، وزاره العدل، المجلس الاعلى، وزير الداخليه، كنشكرو بزاف. راه رد ليا الجواب ولا مني مازال ما داروا لي والو، ما جا عندي حتى واحد. ديوان المظالم اول مره رد لي وزير الداخليه اللي رد ليا الجواب، وزاره العدل صيفطت لي واحد الجواب من يوم الشكايه اللي درت. اول مره صيفطوا لي الجواب صح ما داروا لي والو، ما جاو عندي، ما ترجيتهم وراني باقا نترجاهم حتى دابا.
كنترجى الحكومه، كنترجى وزاره الداخليه، كنترجى وزاره العدل، حقوق الانسان يديروا معايا حل بلا ما نقتل راسي وبقاو لي الاخرين مجردين. راه باقي لي اليتامى، راه باقي عندي اخرين مزرعين، بناتي ولادي راه باقي لي الاخرين مزرعين ما خدامين ما والو. باهم مات ما خلانا والو، مني ما باهم ما خلانا حتى كاش علاش نعزو، ما خلاني والو. انا اللي كندمر، انا اللي كنخدم، انا اللي قراتهم، انا اللي واقفه معاهم. دابا وليداتي ما عندهمش، ما بحاليش، مازال لحد الان كنخدم، لحد الان كندمر، لحد الان كنضرب تماره. دابا كنترجاك سيدنا، كنترجى الاسره الملكيه كامله، كنترجاكم تعاونوا معايا وداويوا لي هذا الولد اللي مريض. هو اللي كثر، ما كنشوف هذا الولد اللي مريض راه كندوب نهار على نهار، ما كناكل ما كنشرب. كنترجى لاله مريم، كنترجى الجمعيات، فين ما كانت شي جمعيه تعاون معايا، فين ما كانت الجمعيه تعاون معايا في هذا الولد يداوي واهلي، يداويوا لي هذا الولد اللي راه مرمي عندي. كنعيا نجري موراه والو، طلبت الحكومه والو. كنترجى الجمعيات، كنترجى سيدنا الاسره الملكيه كامله. الله يطول عمرك سيدنا، الله يحفظك، الله يحفظ مولاي الحسن، الله يحفظ مولاي رشيد، الاسره الملكيه كامله الله يطول عمركم، الله يخلي لنا بلادنا مزيانه. انا مغربيه مواطنه عايشه ببلادي، كنخدم كندمر، كنترجى الله وسيدي ربي مسيدنا تعاون معايا سيدنا. كنترجاك، تبعتك حتى ما قديت، ما خليت حتى شي بلاصه اللي ما تبعتك فيها وكيخنقوني، كيجيبوني كيتكرفسوا عليا، الدوله كتكرفس عليا باش نجي المواطن. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.